حبايبي طلبة وطالبات الصف الثالث الإعدادي لغات، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من مادة الماث تحت رعاية وإشراف وزارة التربية والتعليم. وفي حلقة النهاردة هنبدأ بالألجبرا Unit 2 Listen to the Proportion. تعالوا بينا نبدأ الدرس. وكنا أخدنا في Lesson 1 ratio، والنهارده هنكمل listen to proportion and continued proportion. الحقيقة ان proportion احنا درسناها في grade 6، وكنا عارفين ان proportion is equality of two ratios or more. يعني لو عندي ratio equal another ratio, so this is called proportion. ده بنسميه proportion. If we have A, B, C and D are in proportion, so we can say that A over B equals C over D, where A is called the first proportion, B is the second proportion, C is the third proportion, D is the fourth proportion. نلاحظ ترتيب كل term من terms of proportion. يعني A الفيرست بيكون فوق على الشمال، second بيكون تحت على الشمال، third بيكون فوق على اليمين، وfourth بيكون تحت على اليمين. كمان نبقى عارفين ان A and D are called extremes، يعني اللي على الحرف. B and C are called means، يعني اللي في النص. الكلام ده كله درسناه في سنة 6. وأول property عندنا في البروبورشن بتقول the product of extremes equals the product of means. يعني ايه product؟ product يعني الناتج بتاع التايمز. لو عملت multiply الناتج اسمه product. So the product of means is the same as or equal to the product of extremes. For example, find the third proportion of the quantities 2a, 3a and 12a. هنلاحظ في الاكزامبل دوت ان انا عندي 3 quantities وعايز اجيب quantity معاهم، هيبقى ال 4 quantities are in proportional. طيب المطلوب عندي هي third proportional. فاكرين الاماكن اللي قلنا عليها؟ هنقول 2a is the first, 3a is the second, and the third is the required. التالت هو اللي احنا عايزينه. يعني في السؤال بيقول find the third proportional، يبقى هنحط الاكس في المكان بتاع الثيرد proportional اللي هو زي ما قلنا فوق على اليمين. and 12a is the fourth one. كتير من الناس بيتلخبط ويبتدي يروح كاتب 2a over 3a equal 12a over x، ودي طبعا كده انا ما خدتش بالي من الاماكن. المطلوب عندي third proportional، يبقى x هتتحط في المكان بتاع الثيرد. وهنستخدم property number 1 اللي هي كانت بتقول the product of means equals the product of extremes. طب مين هنا الاكستريمز؟ الاكستريمز عندي هما 2a اول واحد و 12a اخر واحد. the first and fourth are called extremes. البرودكت بتاعهم is the same as the product of means اللي هما x and 3a. وبكده لو عندي حاجة ناقصة زي الاكس عايزين نجيب الفاليو بتاعتها، هنقول the product of extremes يعني 2a times 12a then divided by 3a. يبقى لو عايز اجيب الاكس هعمل cross product 2a times 12a over 3a. ونفتكر ازاي كنا بنعمل multiply ل 2 terms. 2a times 12a multiply عادي جدا 2 by 12 24، و a times a squared يعني اللي فوق 24a squared وتحت 3a. لما نيجي نعمل divided 24 divided 3 equals 8 و a squared divided a equals a. يبقى الثيرد proportional عندي هو 8a. property number 2 كانت بتقول if I have a times d or any two numbers
multiplied together is equal to B times C, and I want to find them as ratio. Like عايز أجيب A over B. يعني لو عايز A over B هنلاحظ إن A from the left و B from the right. لو عايز حد من ال left divided حد من ال right. هحسبها إزاي؟ هفكركم كده بنقول إن إحنا هنبدأ من عند A over B، مش هنرجع من المكان ده بإيدينا فاضية، يبقى هنقول it's equal to C over D. طيب إيه السبب في كده؟ لو عايز تعمل تشيك، فاكرين property number 1 كانت بتقول إيه؟ the product of extremes equal the product of means. لو هتلاحظ إن A and D هما الإكستريمز كانوا multiplied together زي ما كان given في السؤال. طيب تعالوا نوضحها أكتر بالإكزامبل دوت. لو عندي مثلا 3x is equal to 7y and I want to find x over y. الشاطر اللي فاكر احنا حليناها في السيشن اللي فاتت، ولكن without using this property، ما كناش لسه اخدنا البروبرتي دي، فحاولنا نحلها as equation. طيب البروبرتي دي بتسهل عليا الموضوع. انا المطلوب عندي ان انا عايز x over y. طيب كل اللي انا هعمله هقول اهو x over y، مش هرجع من ناحية اليمين بإيدي فاضية، يبقى هاخد 7 over 3. هي property number 2 بتقول كده، يبقى x over y equals 7 over 3. طيب تعالوا نعملها تاني في الإكزامبل اللي بعده. 2x equals y. المرة دي عايز the ratio y over x، يبقى أنا لازم أبدأ من عند ال y. طب يلا بينا، y divided x or y over x، مش هرجع من ناحية الشمال بإيدي فاضية، يبقى هاخد 2 over the coefficient of y اللي هو 1، 2 over 1، يعني هتكون الإجابة 2 over 1 which is equal to، يعني الإجابة النهائية 2. Property number 3. Property number 3 بتقول if I have A over B is equal to C over D اللي هم البروبورشنال، then we can replace B and C. يعني لو هتلاحظوا كده بصوا B و C بدلوا الأماكن مع بعض، الC نزلت تحت والB طلعت فوق، أو بنقدر نقول عليها بشكل تاني we can divide the antecedents together and the consequence together، أو بنقول بنعمل divided للي فوق وبالتالي بنعمل divided للي تحت، يعني A over C is equal to B over D. أبسط حاجة ليها بنقول بنبدل التو means مع بعض، C و B بنبدل مكانهم، B بتطلع فوق و C بتنزل تحت. ونشوف الإكزامبل على البروبرتي دي. If I have A over B equals 3 over 5، يعني لو عندي ratio between two numbers 3 over 5، أقدر أبدل، أيوة أقدر أبدل بينهم وأقول لو أنا عايز مثلا 2A over 3B. الإكزامبل ده برضو كنا حلينا زيه في السيشن اللي فاتت. طيب هو الإكزامبل بيبدأ نقول مثلا A over 3 is equal to B over 5. لو حبيت استخدم property number 3 قلنا هنبدل ال B مع 3. لو بدلناهم مع بعض هيطلع لي ان A over B is equal to 3 over 5. طيب لو انا عايز بقى 2A over 3B هاخد 2 over 3 لوحدها times A over B. طب A over B عندي كانت بكام بعد ما جبناها؟ كانت 3 over 5، يبقى 2 over 3 times 3 over 5 and then simplify بقى عادي، 3 cancelled with 3 أو divided both by 3 so the answer equals 2 over 5 وهتكون الإجابة 2 over 5. آخر property عندنا النهاردة ودي بتقول if I have A over B is equal to C over D is equal to a constant number. M ده constant number. يعني ايه constant number؟ احنا مش بندور على الفاليو بتاعته، بس بنقول ان the ratio between any two numbers like this is equal to constant number. Any letter
so we choose مثلا M. نقدر نقول البروبرتي نمبر 4 بتقول we can write any term with respect to the corresponding term. يعني نقدر نكتب ال A with respect to B، يعني نقول A اللي فوق دي is equal to B times M، كأني عملت cross product برضو، يعني A equals BM and also C equals، يعني هنا هاخد دي A equals BM and C equals DM. طيب حبايبنا الشطار، لو دخلنا البروبرتي 3 مع 4 مع بعض اقدر اكتب دي بشكل تاني. ايوه اقدر اكتبها بشكل تاني، ان انا لو عندي مثلا A over B equals C over D زيها بالظبط equals to any other letter، يعني مش لازم الام. K مثلا it's a constant number. انا هنا قلت في البروبرتي ان انا ممكن اعتمد اكتب ال A with respect to B، يعني A equal BM. انا ممكن اكتبها كده برضو A equals CM like CK، A equals CK and B equals DK. الحقيقة ان الطريقتين صح، اي طريقة منهم هنستخدمها، بس نركز لو استخدمنا واحدة هنكمل بيها في الكويستشن كله. يبقى ممكن تعتمد ان ال A يعتمد على اللي تحتيه او على اللي جنبيه. طيب تعالوا نشوف كده example 2. في example 2 بيقول لي if A and B and C and D are proportional quantities أو are in proportion, prove that left hand side A plus C over B plus D is equal to A squared plus C squared over AB time plus CD. ازاي اعمل بروف لدي؟ طيب هل ينفع ان انا اقول انا شفت دي قبل كده انا هعمل كروس برودكت واستخدم بروبرتي نمبر 1؟ الحقيقه ان ده خطأ شائع بيحصل من طلبه كتير. انا المطلوب مني بروف ان دول ايكوال، يعني حتى الان انا لسه مش متاكد ان هم ايكوال، انا بحاول اعمل بروف ان هم ايكوال. طيب يبقى ما اقدرش استخدم بروبرتي بتاعت الكروس. طيب ايه المطلوب مني؟ هستخدم بروبرتي نمبر 4. فاكرين بروبرتي نمبر 4 كانت بتقول ايه؟ بنقول ان انا ممكن اكتب ال A with respect to B او C. طب يلا احنا معانا A B C D are in proportion, so we can write them as A over B equals C over D equals M. ايوه زي ما قلنا في property 4 ممكن اكتب A equals CM B equal DM بس كده، او مش الاتنين مع بعض، او A equals BM C equal DM. هنعتمد على واحدة وهنشتغل بيها. طيب وليكن مثلا قلنا A is equal to BM و C is equal to DM. طيب هنا بقى هعمل ايه؟ هاخد كل سايد لوحده واعمل substitute. فاكرين يعني ايه substitute؟ يعني replace letter A and put its value، وهنحط الفاليو بتاعته. يعني هنشيل ال A ونحط BM وهنشيل ال C ونحط DM. نبدأ بالليفت هاند سايد، يلا بينا. The left hand side LHS means left hand side اسمه A plus C over B plus D. يلا بينا. ال A لو حبينا نعمل substitute عنها، يا ترى نكتب ايه؟ نكتب اللي احنا مبروزينه دوت A equals BM، يبقى BM. طب والC، الC equal DM ده اللي فوق. طب تحت يا مستر مكتوب B، اشيلها واحط ايه؟ انا ما عنديش غير معلومتين، A اشيلها واحط BM، C اشيلها واحط DM. طب والB والD as they are هسيبهم زي ما هم. يبقى كده الليفت هاند سايد بتاعي اصبح BM plus DM over B plus D. خطأ شائع تاني ان حد بيجي هنا يقول لي يا مستر انا ممكن اعمل كانسليشن، هكنسل حاجه من فوق مع حاجه من تحت. اوعى تعمل كده، ما اقدرش اعمل كانسل طالما في علامه بلس فوق او تحت، او علامه بلس او ماينس ادنج اور سبتراكتنج. طب في الحاله دي اعمل ايه؟ في الحاله دي عندي تو كيسز. لو كانت تو تيرمز اللي مكتوبين فوق دول اللي هم بي ام ودي ام لايك تيرمز هعمل لهم اد اللي هو combine them، يعني احطهم على بعض واطلع اجابه. طب لو كانوا different زي السؤال بتاعنا take the common factor، يبقى افتكر الجمله دي كويس.
طيب انا عندي بي ام is not like term with dm، مش زي بعض. طب هعمل ايه؟ take the common factor. common factor درسناها في اولى اعدادي وفي ثانيه اعدادي. ايه هو الكومن فاكتور ما بين بي ام ودي ام؟ the letter m. يبقى هناخد ام كومن فاكتور بره ونفتح براكت. طيب اكتب ايه جوه البراكت بقى؟ هنعمل each term اللي هو بي ام divided الفاكتور اللي خدناه. بي ام divided m تطلع بي، ودي ام divided m تطلع الاجابه دي. يبقى اللي فوق هتكون بالشكل ده. take m common factor، حاجه متكرره عند الاثنين، بسيطه جدا، هنكتبها بره مره واحده بس. open the bracket. هعمل بي ام اللي هي اللي كانت مكتوبه هنا divided m، هتطلع لي الاجابه بي. كنسل m with m هيتبقى لي البي، ودي ام divided برضو نفس الام هيتبقى لي الدي. ننزل تحت مش هعمل فيها حاجه. طيب كده حالا اقدر اقول I can simplify، اقدر اكنسل. اكنسل ايه؟ اكنسل expression with expression بعلامه البلس. يعني عندي فوق بقى البراكت بي بلس دي هنكنسله مع البراكت بي بلس دي تحت، وبكده هيتبقى لي في الليفت هاند سايد only m. اتبقى m فوق في النيوميريتور هتتكتب m، ولو كانت تحت كانت بتتكتب 1 over m. ناخد بالنا برضو من الجزئيه دي. كده الليفت هاند سايد عملت له سمبليفاي وهو اخر اجابه ليه طلع m. طيب يلا نعمل نفس اللعبه مع الرايت هاند سايد. طب الرايت هاند سايد في مين؟ في عندي a squared plus c squared over ab plus cd. يلا نفس اللي قلناه، هنشيل الايه ونحط bm. لو شلنا الايه، بس الايه هنا يا مستر مكتوب عليها باور 2، اعمل ايه؟ هنشيل الايه ونحط مكانها الفاليو بتاعتها bm، وعليهم هما الاثنين باور 2. يعني باور 2 دي مش بتاعه البي بس ولا بتاعه الام بس، هي اصلا كانت بتاعه الايه. يبقى باور 2 بتاعه بي ام على بعضها. نفس الكلام السي replace it and put dm all power 2، يعني كلهم عليهم باور 2 over a times b. طب ال a bm وال b هسيبها زي ما هي، يبقى bm times b plus cd. ال c replace it وهتكتب dm، وال d هنسيبها زي ما هي. يلا نبسط الاكسبريشن ده اكتر. فوق هنقدر نقول distribute the power. كنا درسنا دي في اولى اعدادي برضو. الباور كان بي distributed in a product. لو عندي حاجتين تايمز او حاجتين ديفايد ممكن اعمل distribute للباور، يعني باور 2 يتوزع على البي وعلى الام، فهيبقى معايا بي باور 2 وام باور 2 بلس نفس الكلام في البراكت اللي بعده دي باور 2 ام باور 2. يبقى كده ده اللي مكتوب فوق. طب وتحت؟ تحت only multiply. عندي بي m times b، b times b is b squared يعني b باور 2 وm زي ما هي. وعندي دي m times d، d times d d squared وm زي ما هي، يعني هتكون بالشكل دوت. ها ينفع كنسل حاجه من فوق مع اللي شبهها من تحت؟ ما نستعجلش، مش دلوقتي. احنا اتفقنا لو شبه بعض هنعمل كومباين، يعني نجمعهم في حاجه واحده. طب لو كانوا ديفرنت زي الكويستشن دوت ناخد الكومن فاكتور. مين هنا بقى الكومن فاكتور في النيوميريتور فوق؟ هنلاحظ ان ام سكويرد ام باور 2 متكرره عند التو تيرمز بتوع الاكسبريشن اللي فوق، يبقى هناخد ام سكويرد اوتسايد اللي هي الكومن فاكتور، ونفتح براكت وجواه نفس علامه البلس ونشوف ايه اللي هيتبقى. طبعا بقينا شطار وهنقول اللي هيتبقى بي سكويرد بلس دي سكويرد، يبقى ده اللي فوق. طب وتحت ايه اللي متكرر تحت؟ لتر ام بس، يعني مش لازم يكون اللي انا الكومن فاكتور اللي عملته فوق هو اللي عملته تحت، حسب الكومن فاكتور اللي موجود في الاكسبريشن. انا عندي هنا ام هي اللي ريبيتد بس، فهاخد ام كومن فاكتور هطلعها بره اوبن براكت. ممكن اعملها بالديفايد وممكن كده بمجرد النظر اقول اللي يبقى بي سكويرد بلس دي سكويرد، يعني وصلت لكده. بكده بقى اقدر اعمل كانسليشن لكل الاكسبريشن. انا قلت مشكلتي في علامه البلس، يبقى هنشيل الاكسبريشن اللي فوق مع الاكسبريشن اللي تحت اللي هو البراكت مع البراكت، لان هما نفس الحاجه. when you divide any number by itself equals 1، يبقى هنكنسل them. طيب وبالنسبه للام انا عندي فوق m باور 2 وتحت m باور 2 divided m is equal to m، يبقى معايا m، وبكده left hand side is equal to right hand side. example 3 سريعا
بيقول لي if A over B minus A is equal to C over D minus C prove that A B C and D are proportional. ازاي دول يكونوا proportional؟ طيب كده انا معايا في الجيفن ان في two fractions equal. اعمل ايه؟ اعمل property number 1 the product of means equal product of extremes. يبقى هقول cross product اللي هي property number 1 هيطلع لي ان A times D minus C equal C times B minus A. وهنعمل distribute هيطلع لي AD minus AC equals CB minus CA. هنلاحظ في الليفت والرايت AC with negative و AC or CA the same with negative. I can cancel them out. اقدر اشيلهم مع بعض وبكده اتبقى لي ان AD equal CB. طب هو عايز يعمل proof ان هما proportional. فاكرين property number 2 لو عايز ابدا من حاجه واروح على الناحيه الثانيه مش هرجع بايدي فاضيه، يبقى اقدر اقول له ان A over B is A over B ما ارجعش بايدي فاضيه equal C over D. وبكده A and B and C and D are proportional. ومعانا فيديو من بنك المعرفة المصري EKB. تعالوا نشوفه ونكمل موضوعنا. After we have learned the proportion and recognized its properties, we will study a new concept called continued proportion. Let's start. If we have the proportional quantities A, B, and C, and B is called the middle proportional, then A over B equals B over C. That is called the continued proportion. So, by applying the first property of proportion, we can deduce that B squared equals AC, which means that the middle proportional B equals the positive or negative square root of AC. To learn the rules of continued proportion, press on the next button. وبعد ما شفنا الفيديو بنتكلم عن حاجة جديدة اسمها continued proportional. ناخد بالنا من الكلمة continued proportional دوت نوعين. لو معايا 4 quantities زي A and B and C and D are in continued proportional يبقى هنكتب الرول كده A over B زي السلسلة A over B equals B over C equals C over D equals M. طيب هتفرق معايا في ايه يا مستر؟ هتفرق معايا في السبستيتيوشن. يعني بنقول بقى A equals كلهم هيعتمدوا على آخر حرف عندي اللي هو D. So A equals أو هنبدأ من عند C الأول. C equals DM B equals DM square A equals DM cube. ده لو عندي 4 quantities. طب لو عندي 3 quantities مش لازم يقول كلمة continued. ممكن يقول لي A and B and C 3 بس are in proportion. فمش هينفع يكونوا proportional العادي. لازم يكونوا continued. معناه ان في حد repeated اللي هو البي. وبكده ممكن اكتبها بالشكل دوت A over B equals B over C. ولو equal M هبدأ من الآخر B equals CM و A equals CM power 2. طيب ودي الملحوظة اللي كانت في الفيديو the middle term of the continued proportional is positive or negative the square root of first and third. تعالوا بينا على الوايت بورد نحل example ونكمل درسنا. وتعالوا نشوف example على ال continued proportion. بنقول the middle proportional between 3 and 27. احنا لسه قايلين ال middle proportional is positive or negative او ممكن نكتبها بايدينا 3 and the middle is x and 27. So the middle proportional is 3 over x equals x over 27. So x squared equals 3 by 27 which is 81 and x is equal positive or negative the square root of 81 اللي هو 9. وكان ممكن نعملها بالرول السريعة اللي هي plus and minus the square root of 3 by 27. طيب example تاني بيقول لي the third proportion of x squared and negative 5x. هنا لازم اكتبهم كده ورا بعض فبقول let the third is any letter like y. فبقول first x squared minus 5x is the second وال y
هو الثيرد. are in proportional، وطبعا 3 in proportional يبقى لازم اعمل repeated. مين اللي repeated؟ اللي في النص، يبقى x squared over negative 5x، وريبيتد هتبقى negative 5x over y. ونرجع لبروبرتي نمبر 1 cross product، يعني لو عايز اجيب الواي هتكون negative 5x times negative 5x over x squared، يعني تطلع negative 5 by negative 5 25 و x by x squared، وفي تحت x squared هنكنسلهم مع بعض هيبقى لي 25. معانا example برضو بيقول لي if B is the middle proportional between A and C. middle proportional between A and C هو ده الكونتينويد proportional. طيب هنحلها ازاي؟ هنكتب الفرض بتاعنا اللي هو because B is the middle proportional between A and C، فبنقول A over B equals B over C equals M. يبقى هنبدأ من الآخر، يعني بنقول B equals CM و A equals، المفروض أقول BM وارجع أقول ال B equals CM برضو، فبنقولها على طول A equals C برضو M squared. ده بيحصل في الكونتينويد بس. طيب بعد كده هاخد الليفت هاند سايد لوحده، يعني عندنا الليفت هاند سايد والرايت هاند سايد. الليفت هاند سايد عندنا B over B plus C، هنشيل البي ونحط مكانها CM، وتحت البي برضو بCM والسي زي ما هي. اوعى تكنسل حاجة، خد كومن فاكتور، يعني من تحت حرف السي ريبيتد هناخد السي كومن فاكتور، هيبقى لنا هنا M، وهنا الناس بتنساها خالص C divided the common factor C equal 1، ما تنساش ال1 دوت. طيب هنا ايه اللي ممكن نكنسله بقى وشبه بعض؟ C والسي. طيب فبقى لي في الليفت هاند سايد M over M plus 1 وده الليفت. الرايت هاند سايد هنعمل نفس الحركة substitute A over A plus B، ال A زي ما قلنا CM squared، وتحت ال A CM squared plus CM. طيب يا ترى ايه الكومن فاكتور اللي تحت؟ حرف السي وحرف الام، يعني letter C and letter M هناخدهم كومن فاكتور، هيبقى لنا فوق زي ما هي مالناش دعوه بيها، خدنا السي والام كومن فاكتور. divide CM squared by CM هيبقى لي M، divide CM by CM itself equal 1. هنا اقدر اكنسل C والسي and one of the M with one of the M، يعني هيبقى لي M واحده فوق وتحت M plus 1. left hand side is equal to right hand side. طيب ومعانا اخر example في الحلقه if A and B and C and D are in continued proportional. دول 4 letters. يلا نبدا كلامنا ونقول continued proportional، فبنقول ان A over B، اوعى تنسى تكرر B over C، كرر تاني C over D equals M. طيب ونبدا من الاخر، يعني نقول A equals B equals C equals، بنبدأ من الآخر فبنقول C equals DM، وبعدين B equals DM power 2، وبعدين A equals DM power 3. طب هعمل بيها ايه؟ هعمل نفس اللي عملته في الأسئلة اللي فاتت، ولكن ده كان الشكل الجديد عشان هم 4 letters. يلا الليفت هاند سايد، الليفت هاند سايد كان مكتوب A plus D، يلا نجيب ال A اللي هي DM كيوب بلس D، ما عنديش حد هنا اسمه D يبقى هنسيبها دي زي ما هي. طب وتحت B اللي هي كانت DM سكويرد ماينس السي اللي هي كانت DM وبعدين بلس D. ده الليفت هاند سايد. نكمل معاه، اوعى تكنسل حاجه، خد كومن فاكتور. عندنا حرف الدي كومن فاكتور، هيبقى لي ام كيوب بلس، محدش يسيبها فاضيه بقى كده، دي ديفايدد دي ايكوالز 1. طب هننزل تحت تيك دي كومن فاكتور برضو، هيبقى لي ام سكويرد ماينس، خدنا الدي هيبقى ام، خدنا الدي هيبقى 1. طب يا مستر الدي لايك دي هنكنسلهم مع بعض، اتبقى لي دول، هي دي الاجابه؟ قال لي لا، افتكر بقى انت في تانية اعدادي خدت فاكتورايزيشن، فتقدر تفك دي كمان وتبقى سمبلست فورم اكتر. طبعا الدي كانسلد وذ دي، تمام احنا صح. طب ده كان فاكتورايزيشن اللي كان براكت صغير
وبراكت كبير. في البراكت الصغير كان شبه السؤال، بنكتب m بلس 1 اللي هي كيوب روت m كيوب بm، والبلس زي ما هي كيوب روت ال1 اللي هو 1، يعني مش نزلناه زي ما هو. طيب البراكت الثاني بنعمل سكوير للفيرست بيكون m باور 2، وبنعمل سكوير للسكند وبنكتبه في الاخر 1 سكويرد ب1، وفي النص change the sign بنخليها ماينس ومالتبلاي 1 باي m تطلع m. يبقى انا عندي دوت اللي كنت باخده في تانية اعدادي. طب اللي تحت 2 براكتس m سكويرد بتكون m دي ملهاش فاكتورايزيشن، يعني ماشي يعني انا غلطت فيها اهو، بس هي ملهاش فاكتورايزيشن. m سكويرد ماينس m بلس 1، يبقى تعالوا كده نعملها، نقول اهو ملهاش فاكتورايزيشن. اصلا لو جيت تفكر الفاكتورايزيشن بتاعها مش هتلاقيه. طيب نعمل ايه؟ هنسيبها زي ما هي، ادي m سكويرد ماينس m بلس 1، وزعلانين بقى سيبناها زي ما هي مش عارفين نحلها. هنلاحظ ان هو نفس الاكسبريشن اللي كان فوق، كنسل الاكسبريشن ده كامل مع ده، اتبقى لي في الاخر m بلس 1، يعني الليفت هاند سايد ايكوال m بلس 1، ده الليفت هاند سايد. نفس الحركه في الرايت هاند سايد بس ابسط شويه، يعني بنقول رايت هاند سايد مش هياخد مننا وقت، بيقول لي a ماينس c، الاي اللي هي دي m كيوب ماينس السي اللي هي دي ام. طب وتحت اللي هي بي ماينس سي، البي كانت دي ام سكويرد ماينس السي اللي هي كانت دي ام. طيب يلا كده نشوف ايه الكومن فاكتور اللي عندنا. عندنا لتر دي ولتر ام كومن فاكتور، ادي دي وادي ام. طب ايه اللي اتبقى يا مستر؟ اتبقى معانا ام باور 2 ماينس مفيش حاجه هنا يبقى 1. طب وتحت دي اند ام كومن فاكتور، ادي دي ام، هيبقى معانا ام ماينس 1. كنسل دي مع دي وام مع ام. طب دول يتكنسلوا؟ قال لي لا، فاكتورايز بسيط جدا، ده كان ديفرنس بتوين تو سكويرز، يعني ام وام، واحده بوزيتيف واحده نيجاتيف، وروت ال1 اللي هو 1 اند 1، وتحت ام ماينس 1. ها فين المتشابه؟ ام ماينس 1 مع ام ماينس 1. ايه ده؟ ايه اللي اتبقى لي؟ ام بلس 1 هي اللي اتبقت. لو بصينا هنلاقي الليفت هاند سايد ام بلس 1 والرايت هاند سايد ام بلس 1. وبكده خلصنا سؤالنا وخلصنا حلقتنا النهارده. على وعد ان شاء الله بحلقه جديده الاسبوع المقبل، ونشوفكم على خير.